سالت استاذ وليد وقلت له شنو رايك بالشعبيه مال الجدر مال الدولمه؟ جاوبني وقال لي كلش طيبة وعاشت ايدكم. اليوم المدرسة مالتنا مسويه سفره، الطلاب كلهم راح يصعدون بهذن الباصات كلهم. صار موعد السفرة وحاليا انطلقنا. اتحداكم تعرفون وين سفرتنا اليوم. اريدكم تكتبوا لي بالتعليقات مدرستكم هم سوت سفره لو بعدهي. وصلنا بخير وسلامه احنا والطلاب كلهم للجزيرة السياحية، وحاليا الطلاب كلها ملتمه حتى تشتري البطايق وتطب جوا. طبعا ما اسولف لكم الاعداد اللي جاية خير من الله، والظاهر المدارس كلها طالعه اليوم سفره للجزيرة السياحية. انصحكم نصيحة، حاولوا كل فترة تطلعون وتغيرون جو وين الناس اللي تعرفوهم. اللي يعرف شنو المكتوب بهذا المكان اطب له خاص واسلم عليه. وحتى تتونس فول لازم عندك بطاقة وتصعد على حسب الاصول. وهسه صار موعد الاكل ولازم اشوفكم الاكل اللي موجود بالسفره، دولمه وبرياني وشغلات كلش حلوة. وهنا ابو علي يحب بس البرياني، وحمود يحب البرياني والدولمه. تخيلوا وياي تاكل هذا الاكل كله وتصعد هاي اللعبة، شو يصير بيك؟ بالتعليقات اذا عندكم موقف بيه. طلابنا الجميلين واقفين بالسرة حتى يصعدون. احلى شيء من تشوف المتابعين صغار وكبار كلها تحب ابو ليون. انتم حاليا اللي قاعد تشوفون الفيديو اكتبوا لي بالتعليقات تحبون ابو ليون ولا لا. حرت بين هاي اللعبتين. وهسه احنا وصلنا لنهاية الفيديو. عم ابو ليون شو يقول لكم؟ عم من الاخير اذا عجبكم الفيديو سووا like ومتابعة. تحياتي.